السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صباحكم مبروك، كيف حالكم؟ كل شيء بخير على خير. مرحبا وألف مرحبا، مرحبا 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 وأهلا وسهلا بكم في هذا الصباح العزيز. مرحبا وألف مرحبا. مرحبا، الله يعطيكم الخير، الله يعطيكم التيسير في هذا الصباح، الله يسهل عليكم ويجيب لكم ما تمنيتو في خاطركم ويسر لكم امركم. اللي غادي للمدرسة الله يسر على خير وبخير، والله يعطيه النجاح هاد السنة ان شاء الله يكملها بخير وعلى خير. اللي غادي للعمل الله يكمل عمله بخير وعلى خير. اللي غادي عند والديه الله يعطيه رضات الوالدين. اللي غادي عند اللي يزور والديه الله يعطيه الجنة، الله يعطيه الجنة الوالدين. وعليك السلام يا أخي العزيز، شكرا لك، مرحبا.